اثبات الوصول من site eBay. هذا المنتوج نوكو Genius Booster HD. هذا c'est un chargeur lithium، نجم تنور به la voiture تاعك، نجم ديرة un chargeur تاع les portables، en même temps فيه torche. هذا يدير 247 دولار، يعني 204 اورو، 240، 210 اورو. والشحن من عندهم، وهنا كي يجيبوه لك البلاد يعيطولك تديه من سان شارل، كبيرة تاع سان شارل، تخلص 28، 120,000 دينار سنتيم، يعني قريب 30,000. هادي هي. دوك نحلوه ونقولكم شي فيه. وهذا الناس ما عرفتوش GB 70 بعدين extincteur 2000 امبير، نجم تتنور به ديزل 6 لتر و essence 8 لتر. Moteur gaz et diesel haute puissance de voiture, camion, bateau et plus. Cette utilisation sur le moteur de toute taille. Il y a les moteurs. واللي يقول لك باللي في بلادنا Algérie راهم يحلوا وراهم يدوا وراهم يخدموا، هذا كذاب 100%. صح، حقيقة كاين منتوجات اللي يكون l'adresse، يكون faux adresse ولا تكون غلطة، ولا نقول لك باللي واه. بصح باش نقول لك باللي الديوانة ولا تاوعنا صحاب la poste يقلعوا ولا يخونوا، انا خويا ça fait 3 ans راني نشري من موقع AliExpress، من موقع Gearbest، من موقع eBay، ايني ما كانش عمرهم في حياتهم ما داو لي حاجة. يكذب عليك وصحيح يقول لك راهم يدو. وهذا المنتوج مضمون 100%، يعني تشريه من موقع eBay ومضمون، ضمانته لك la banque PayPal كي تكون connecté معاها انت la carte Visa تاعك. طبعا ان شاء الله هذا المنتوج ما تحصلش عليه، تعيط لهم تقول لهم انا المنتوج ما جانيش، PayPal ترومبوسي لك دراهمك في مدة اقصاها 48 heures، 48 ساعة، تعاود تدخلك la carte تاعك هذه 200 اورو. هذه هي. دروك انا نجم نعيط لهم نقول لهم انا ما جانيش ال produit، ما جانيش، parce que هما ما عندهمش un tracker، tracker عندهم mais في بلادنا حنايا لا، في l'Europe كي تدي المنتوج هما شي يديرو يكونتاكتو ال revendeur اللي باع لك، يقولوا له باللي السيد c'est bon راه reçu تا صوالحه. بصح حنا في بلادنا هنا ما كانش، نجم تكذب عليه وتعيط له وتقول له المنتوج ما جانيش وتعاود ترمبوسي دراهمك. بصح حنا نخافو من ربي ما نخدموش هاد الخدمة. انا جاتني ساعة هاد الخطرة، جاتني شوية retard، رومبورسيت دراهمها 200 اورو، ومن بعد قعدت واحد السيمانة ولا جاتني ساعة، تما دروك راهي عندي la montre وراهم عندي 200 اورو دراهمي. شا درت انا؟ عاودت اتصلت بال revendeur، عطاني ال compte تاعه PayPal وعاود رومبورسيت له دراهمي. هذه هي. نشوف المنتوج يوصل شوية، تعرف ال bagage وكاع يوصل شوية، طبطب ما يوصل. voilà c'est américain جديد tout neuf 100%، ما كان اللي يخرب لك في صوالحك، اللي يدي لك، اللي يقول لك بلادنا تخون، ما كانش منها. هذا من نيويورك، من نيويورك راح لدبي، من دبي فات على شحال من بلاد وجاني حتى للدار. هادي sent in USA و made in China، in China China IP 65 تاع الماء. ودوك نسيوه نجربوه مع بعض ونشوفو est-ce que ينوض l'auto ولا ما ينوضش. انت الباب تاع المنزل تاعك في الجزائر من نيويورك، اللي يقول لك بلادنا لا منتوجات الديوانه يدوهم ويديهم فلان ويدوهم صحاب la poste. يا خويا انا راني شاري قريب 150 منتوج، عمرهم في حياتي ما داولي حاجة، وكاع يدولك حاجة ما قدر الله، كاع المواقع ضمنت لك دراهمك وترومبورسي لك دراهمك ويوصلوك في 48 ساعة دراهمك يكونوا عندك. واي استفسار ولا اتصلوا بيا لتحت في ال commentaire وقولوا لي شكاين ونعاونكم اللي نجم عليه. الان غادي نروح نسيو المنتوج في السيارة نشوفوا est-ce que نوضها ولا لا. هما الصوالح اللي يجوا معاه. حاجة ماشي خاصة. وبارك الله في الدولة تاعنا، يقولك الدولة تاعنا تسرق وكانوا يدولك وداو وداروا وعملوا، هذا كله كاذب. هذا ما نجم نقول لكم. نسيو في السيارة ونشوف.